ሰላም ፍትዋትን ክብራንን አመል ዓለም ትርከቡ ናይ ቻናሊ ቤተሰብ መብዘለኹም ሰላምኩም ብዝሕ ትርፍ ይበለለይ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ ብሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ ቪድዮ ከዓ ናይ መለሰኒ ወይ ከዓ መለመጺ ወሮ መለመጺ ወይ ከዓ ልስን ዝብሃል ክንደይ ይውደድና ክንደይ ኩንታል ስሚንቶ ያክል ናይ ሰራሕተኛኻ ክንደይ ይውድል ክንዛሓተትክና ኣለኸን ናይ 4-5 خفل كنصحف كنا لينيركن دق عبيت واي مالتيو انا خاني بناي حتتاتكم مسارات حزلكم مزي انه مالتيو كبرات حواتي الناس كعبيد فصامه تخاتاتلو لايك شير سبسكرايب مغبرون ايترسعو مالتيو كبرات حواتي انا ازينا ولكم مالتيو ني 4-5 خلاص ملساني كندي أكل نزل برقص بسم 4-5 خلاص يخونن عودلن اشتيلو بناي 140 كاري كخدلكم مالتيو السالون سفح زبالة بيانس 5 بي 6 ملك أسون كومو 5 بي 3 فرقان كشنا كلتا بحد فرقان زي شنت بيت مالتي شنتيت كلتا بحد فرقان كشنون كشنا بيانس مالتيو 3 بكل تنفرعان كاو كالي كاو حميس زحان سيرفيس رومو 3 فرعان ب3 كاو درجة له وشت اندكيون مالتيو بجاقون صرقيا خمزلهو مالتي بأربيت مروي كلها ملو نزي كله عندكم تالي اخلنا حنت بحنت ناغركم يا مالتي ناي مغرف نوينا ناي مولئيت نوينا ناي لشو نوينا بايزوي لشو ندحر رازي تقورو خاينكم مالتيو سميتي انسلكم يو مجمريا غرفيا غرف كاو مولئيت دحر مولئيت روما كلتا مرات يلكم يو لشو تقورو تخلو ويكعني تشاك تقورو تخلو ناي تشاك تقمنا قدعاتو كنقراكم تشاك بتعمي لما زيو تشاك دحر مولئيت زلي زقبر مولئيت بتعمي استخايل كاي قبر مو كاو تشاك قبرو يخال مالتيو انا تشاك قبرو خلنا برقت بتعمي لما زيو زقورو حوات قوات انتلي وقلنا اشتي مولئيت كمهل اي خاليو خافتي لشوس نسي بالز لما زيو زقورو بتعمي مالتيو كاو خاني ايه ازي لشوس بهالمو ازي ያው ቻክ መልኩዕ ይቆን ጀንበይት እን ካራይ ብዙሕ ይኾነን ንኣብነት ገዛ ሩሕስ ኮለን ሕረቕ ኣብኢኹም ብጣዕሚ ይነቅዕ እዩ ሶ ኢልስ ፈጋዕጋዕ ይዝል ማለት እዩ ማይ ነገር ተኣትይዎ ብዛን ህድም ብጎኑ ደግሞ ይዕመል ይረስሕ ምናምን እዩ ስለዚህ ቻክ ብጣዕሚ ጥንቃቐ ይድልዮ እዩ ልሾ ማለት ደግሞ ድሕሪ ሙልኢት ዘሎ እዩ ንሱ ልሾ ደግሞ ማለት ስሚንቶ ብዛሕ ቢልካ ሕፃ ደግሞ ኣብ ሒድካ ካኦት ሕፃ ውሕድ ብቻ ዘይኾነ ብጣዕሚ ክትነፍዮ ኣለካ ክንፈለዎ تحس بتعمل كنفلو مكنياتهم حرفها في نجار نكيهلوهم مالتها أنكم زي مسد سلزي نميت 4 كاري 4 خلاصنا كل تشنت بيت مسمو لمروقو كوحني زي كلكم كلكم ناتاتكم وسن ترجع الحر ازي خوينو حزي 140 كاري 10 انتيلنايو بتي حدا 10 سبتلي وبت حدا 10 ون سبتلي وبت حدا 10 ون سبتلي بسلستي سايزسي ايتلمص ون زلهم سبن هوم مالتي كان شلب بيت المصلحهم بتحنت 14 قماشة بوشت بتشا أمبي كله بزرع ملش سبس لازم هو يتلموت وزلقاء ناي سراحتنا ناي سميتك أنسالكم بتعمي أنس مالتيو عند حر بتخل تسايز هبلي وبتخل تسايز رمو حزي بعسرتنا 14 سمت اللي وبعسرتنا 14 رمو بتحر 10 سمت حرزي ولو قديتها تلمزويه ما من تخيات وكم سلازي سراحتنا سميتو كودكم مالتي سلازي أنا لو ما عندس نقركم بتي كل تسايز سبزي ولو قديتها تسخاتكم سلات المزوو مالتي انا كندي تبهيلي مسلكم بناي بعلي سلاز خالي اذا له بايزوي كوم غير زردكم زلو بناي بعلي ايو مالتي انا نغرفيا كندي ودي مسلكم نغرفيا مالتيو شومون تخنتال ودي نمغرفي شومون تخنتال ودي كاو خاني
نمولئ ترمو حساب سروح ليلة يوم 5 كنتال إلى منه باي ذا واي أيقرمكم أنا ب3 كنتال إلى حاسيويو يعني عدي كده كسرحية تزول نيرة ب3 كنتال حاسيويو خار نيرة يا قماشو كيس راحو إلى يحزه له مالتي زوانا خينا زدتن كان لحن جزاخ نودي خن سريح خن كيرا مالتي كوس 5 كنتال إلى الشي زين موليت بتشايو نايقر فيها دمو شو مونتي لكني 5 شو مونتن لشو دمو 15 كنتال لأني 50 شومونتن 15 اللي مسألة 7 أو ماي جاد 50 شومونتن 7 3 اللي مسألة مالتي زرو اسكاب 7 شومونتن الكل حذوه 7 3 بتشاتي هنا اسكاب 7 شومونتن جركن حذوه مالتي ترحمش تسمح لو تاس نهاية الدنيا 7 3 يودي تبهايلو 7 3 بتشا جزيها مقمط هنا حمش تشتا بس كان جزيها موساريو مالتي إنه بالطعمي يزوسد كبرات حواتي بالطعمي مالتيو كم زي مثل كبرات حواتي ناي موليتنا ناي خاب قرفيا اسكاب موليت اسكاب لشو زلو اسكاب 7 3 اسكاب 9 شو مونتن الكن حازو كاو ناي سرحتنا اي بايزوي ناي 7 3 سميت هندي مسألة كابو 9 قلن شح مسألة كذيو بقى أنا 9 أنا ميتشك خيريو كاو ناي سرحتنا ايو ناي سرحتنا دمو بمعلتو سرح له انتم بمعلتو سرح مالتيو أو حنت معلتي تسرح سي أكلت معلتي سرح ولد يمزولو كاو عني بتشا سب كلكم لو سابسي زكاتات السب تي معلتها سرح ثانية نوع زكاتات السب يلي أيو نحراني كونترات ويكعب كاري نحر أيكم وجن نبعلو خبل سرحك سرح يوم مالتي كنت سابقو في الجزء سرح نتليكم معلتاوي بتحميز أنس حدثي نكاري أبعدوا مالتي 140 تاي 140 تحز أنسات يا أو بتحتي بسر دلهم قنيت رخون تزخابرت كام 209 يولو أرى حلفات اللي واحد حدث كل تام 100 يولو يوم دفارات تقرش قرد عمقو من هي مالتي بونس أنا سقرمي ولا نصايله أفتعوي ختم حسرنا هلو صرت نشتي ختم خبار مالتي ونا تزخابرت كام 209 بتشات تصبور مس كام 240 كام 250 وانجع لقا مالتي لذي أنا مالتيو بكاري جاي يدخل كبار يواب مع التوكن أخو فيكم ناقوايهم تسريحهم كلهم قوايهم كلكم سي بقى بس نسرع تسريحهم بتيسب بقى كل سبب سرح نحر أسريحهم بمعلتاوي وانجو سماينا مدري ماش إذا أكلت أنا سالكن يوم مالتيو جنب معلتاوي تخوي نسرح كبار شيخ المنامن زرا مكرو مالتيو أنا بكاري كن 240 قرش إنه كلها ملتها لم يسقعد مزرعة مسكاب 9 شحمات زيو كونترات قين دمو مسكا كل 100 شحقون يزوع لكم يوم مسكا 250 شحقون يزوع ويام كا كونترات بكاري حيش كا بكاري دمو مع التاوي حيش بوجناي مالتي إن فيديو قلت كوين لكم خون تسفاي قبر حنت بحنتي نتان بعلي استطيعكم ويا نجركم زنيخو كاو دمو كرمي مولي ترمو نايكون ديتالو نايكون ديترمو سريح لكم الله ويا ملس لكم رأيه مالتي تبدأ عميز فتوكم زهوركم من حسب رأيتهم لما كومنت تصحفوا لي بس خاصكم نقول 4 لي بتشان 140 كارين ملما اسكابلو شو هندي يوديكم نزلها كومنت تصحفوا لي كاو عني كذا سريحا زود داخل لشودو غيركن كذاهن تشاك غيركن تشاك مالت جبسر مالتيو እና ቻክ ተገርክኖ ጦምና ጉዳቱ ካሜራ ይክን ንገራና ኮሜንት ማለት ይንሕና ካብ ሰብና ጠያና ነበር አገዛና ተሰሪሑ የራና ይልና ብቻክ ሰራሕ ክንተልይክን ከምዚ ኢልክን ጽሓፋ ብልሾ ዘሰራሕ ክንተልይክን ከምዚ ኢልክን ጽሓፋ ማለት ይና ሰሰናዩ ባይ ባይ